Salut les filles, j'espère que vous allez bien. Donc اليوم une nouvelle vidéo غادي تكون على la marque The Body Shop. Donc بزاف منكم كيسولوني على هاد la marque هادي، بزاف منكم كيبغيوها aussi. Donc انا جيت ندير لكم une revue على كاع les produits اللي عندي ديال هاد la marque. Donc voilà، الا بغيتو تشوفوا la vidéo. Donc غادي نبدا لكم ب les nouveautés ديال هاد la marque هادو. Donc كنت بوستيت لكم في la page la photo ديال les nouveautés اللي جاوني. Donc هاد la vidéo هادي غنوريكم داكشي اللي عطاوني هما et داكشي اللي شريت انايا بفلوسي. Donc غادي نبدا لكم ب la gamme ديال Fuji Green Tea. Donc هاد la gamme vraiment magnifique، احسن حاجة خرجوها The Body Shop pour هاد la saison هادي، vraiment واحد الريحة خطيرة. Donc كيف ما كتشوفوا la brume، شوف شحال راه vraiment jolie descendue. هادي كنديرها انا وماما parce que ماما حتى هي عجباتها بزاف et vraiment عرفتي فيها واحد الريحة qui est très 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 fraîche. زعما déjà هضرت لكم عليها في mes favoris et هاد الريحة هادي vraiment زوينة بزاف. Donc كاينه هادي، كاينه la brume et كاين le beurre corporel حتى هو la même odeur، mais le beurre سميتو كيجي هكايا un peu crémeux، il est crémeux et زوين، دغيا كيدخل لك في la peau et كتبقى ديك الريحه، surtout الا درتي فوق منها la brume. Il est très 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 hydratant. كتبين هنايا شحال hydratation 24 heures et vraiment فاش كنديرو le corps ديالي زعما كيبقى très hydraté، surtout ديك الريحه. انا vraiment الريحة هي اللي حمقاتني بزاف في هاد la gamme. Donc كتجي معاها aussi هاد كيجيو معاها aussi هاد l'infusion de bain. Donc هما دايرين بحال هكا فواحد le paquet هكايا زويون et كيجي هكايا. Oups. Donc هادو c'est des sels de bain et فيهم هكا الاعشاب، حتى هما نفس الريحه. عرفتي واحد الريحة qui est très magnifique. كديروا فهاد اللعبه، انا مازال ما استعملتهم malheureusement parce que ما عنديش un bain في الدار، عندنا غير la douche. كيجيو في هاد اللعيبة هادي، donc كتخشي فيها هاد les sels de bain، كتعلقها في le bain ديالك، كدير فيه الماء سخون باش يطلق لك. Et vraiment كيف ما قلت لكم غير سيروا شموا هاد la gamme هادي في le magasin. Donc دابا راه The Body Shop كاين في مراكش في Carré Eden وكاين في كازا في Anfa Place. Voilà، سيروا شموا هاد la gamme هادي ديال Fuji Green Tea، vraiment زوينة زوينة بزاف. Ensuite, toujours les nouveautés, donc في la gamme vitamine E. Donc كاين هاد le cube هذا، هاد ديال le contour des yeux اللي vraiment واعر بزاف، كنستعملو كل نهار. Donc كتشوف يبان لكم بانه مستعمل. Donc هو كيجي بحال هكايا et كنستعملو كل نهار في الصباح هكايا، il décongèle هذيك النفوخه اللي كتكون النفوخه اللي كتكون عندكم هنايا فاش يلاه فقتو. كيجيني تا هو il hydrate vraiment فاش كان قبل ما ندير الماكياج كنديرو aussi. Pour الريحة ما فيه زعما شي ريحه خايبة ولا هادي، زعما ريحه زوينة هكايا fraîche حتى هو. Donc et بال vitamine E انا عجبني vraiment بزاف، جاني نقص ليا les ridules اللي عندي تحت عيني. Je sais pas واش هو ولا l'huile de figue de barbarie، mais vraiment هي كنديرها في الليل et هذا كنديرو في الصباح. Il est très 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 efficace et très hydratant surtout. انا je cherche surtout l'hydratation في هاد البلاصة هادي. Donc كاين هذا، كتجي مع aussi la crème hydratante de jour. Donc crème de jour hydratante pour tout type de peau. Donc هي دايرة بحال هكا شوية rose، فيها واحد الريحة زوينة بحال ديال les bébés ولا ما عرفتش. المهم واحد الريحة هكا très très fine، ما عرفتش كي غنقول لكم، المهم بحال ديال les bébés. هاد la crème هادي شوية elle est un peu riche، donc elle est très très hydratante. هاد le Aqua Boost هذا c'est بحال un gel، donc تا هو من la gamme vitamine E. هذا تا هو hydratation ناناني نانا، تا هو il hydrate mais il est très léger، كيجي بحال هكايا، هو داير بحال un gel. Et هذا par contre فيه الريحة ديال بحال ريحه الورد، mais ديك ريحه الورد اللي كتكون زوينة ماشي الاخرى اللي ما كتعجبنيش. المهم واحد الريحة حتى هي زوينة. كيجي هو بحال هكايا بحال un gel et فاش كديروا للوجه il est très rafraîchissant، donc مزيان pour l'été هكا et كيبقى لك واحد l'effet هكا مبرد، vraiment كيف ما قلت لكم très rafraîchissant. حتى هو كيدخل دغيا دغيا، après vraiment même pas une minute ما كتبقاش تحس به في وجهك. فيه واحد الريحة كيف ما قلت لكم زوينة زوينة بزاف. Donc هادي c'était la gamme vitamine E. Et surtout بعدا ال packaging عجبني هادشي ديال l'Angleterre وهادي داكشي زوين. Ensuite كاين هاد le Glow Boost. Donc هذا c'est la gamme ديال vitamine C. Donc هذا c'est un booster d'éclat كيجي بحال هكايا، عندك غير نكفحوه هكا. Il est orange هو et فيه الريحة ديال les agrumes. حتى هو il est très rafraîchissant، كيجي هكايا بحال un gel. كنستعملو انا في النهار حتى هو des fois. Vraiment كل مرة كنستعمل حاجة باش نشوف سميتو ديالها، باش نشوف l'effet ديالها. كيعجبني هذا surtout، هذا عجبني بزاف parce que عجبتني الريحة ديالو. الريحة ديال les agrumes هكايا très rafraîchissante. فاش كديرها في الصباح بوتش دغيا كتفيق، زعما ماشي فهمتي، كتجعلك دغيا توقدك. وهادي ensuite دابا غندوز les produits اللي شريت انايا بفلوسي، غتشوفوا اكثر من هادشي اللي عطاوني. Donc عندي هاد le nettoyant crème fraîcheur ديال la gamme green tea، ديال la gamme tea tree. Donc راه قرب يتسالى ليا مسكين، كاع هرستو. هدايا c'est un nettoyant كنغسل به وجهي. هو داير بحال une crème، donc فاش كديرو هكا فاش كتخلطو مع الماء كيولي بحال un lait. Et فيه الريحة انا اللي ما عجبناتنيش فيه بزاف هي الريحة المجهده مجهده مجهده ديال tea tree. Donc ديك الريحة هكايا mentholée بحال الفليو ولا ما عرفتش. المهم راه كتعرفوا الريحة ديال tea tree، ديال شجرة الشاي، voilà. Donc هذا كنستعملو، زعما ما غنقول لكمش حيد ليا الحبوب ولا شي حاجة parce que مازال كيخرجوا فيا في مرات شي حبيبات، mais زعما عادي جاني، زعما ماشي شي حاجه، زعما ما كيديرش شي حاجه، عادي جدا جدا، voilà. غندوزو ensuite لديك la gamme اللي خرجوا في Noël. Donc هادو دوك les senteurs اللي خرجوا في نويل، هادي ديال la pomme، هادي ديال canneberge، هادي ديال vanille، la vanille brûlée. Donc غنبدا بهادي. Donc عندي le beurre الصغيور، هانتوما كيف ما كتشوفوا راه استعملته. فيه الريحة ديال كتعرفوا la glace ب la vanille. Donc la glace ديال la vanille، c'est la même odeur vraiment. فيه هذيك الريحة ديال la glace زوينة بزاف. هاد le beurre هدايا قاصح، كيجي قاصح حتى هو، il est très hydratant. Donc كنعرفوا les beurres ديال The Body Shop كاملين ils sont très hydratants. الريحة ديالو واعرة واعرة بزاف، vraiment حمقاتني. كيجي معاه هاد le gommage، شوف شنو كاتبين عليه، gel douche gommant. هذا c'est un gel douche gommant، mais vraiment فيه دوك les graines كيحكوا لك مزيان le corps، واخا رقاق mais vraiment كيفركو مزيان. حتى هو فيه نفس الريحة donc ديال la vanille brûlée. Donc زوين زوين. عندي la fleur de douche ديالهم حتى هي ما كايناش هنايا في بيتي. Donc voilà هادو. Ensuite وحتى عندي حتى le gel douche عادي ديالهم، حتى هو la même odeur et ولي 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 la même odeur la vanille اللي كتكون في les glaces، et كيخلي لك la peau très très douce من مورا فاش كتغسل به. هذا ديال la pomme glacée. Donc je sais pas واش غادي تلقاوه ولا لا. انا هادو كانت جابتهم ليا une copine من برا، et هادو هو le gel douche و l'autre beurre كانوا جاوني في le swap. Donc هذا ديال la pomme glacée فيه الريحة ديال طوفيطه ديال التفاح. كتعرفوا طوفيطه ديال التفاح اللي كنا كنشربو فاش كنا صغار، c'est la même odeur. تا هو زوين، تا هو كيجي هكايا شوية ثقيل mais moins ثقيل que هذاك ديال la vanille، mais الريحة تا هي واعرة بزاف، حمقاتني vraiment. عرفتي هادو كنت باغا نجربهم بزاف، عرفتي كون ما جاونيش كون راه تسطيت. Et ensuite هذا ديال canneberge، لا ديال cranberry، ما عرفتش كنقول canneberge ويلي. Donc هذا ديال cranberry، نقول لكم الريحه ديال دانينو ولا توفيطه ديال ال fraise. زعما كنجيب لكم الريحات هما هادوك. Donc كيجي بحال هكايا. هذا par contre مازال ما استعملته، مازال مسدود، voilà. Ensuite عندي هذا ديال moringa. Donc ensuite عندي هذا ديال مورينغا، كنت ساليت déjà الاول وهذا الثاني عاوتاني جاني في un swap. الريحة est magnifique. هذا هو الوحيد اللي فيه واحد الريحة florale et très douce، الريحة ديال florale زعما ديال الورود ولا ما عرفتش كنسميوها. المهم فيه ريحه florale. Et خفيفة بزاف بزاف بزاف. كان déjà عندي واحد ساليتو وحمقني vraiment، راه كنت درتو لكم في واحد les produits finis. Et دابا هدايا مازال جديد، مازال ما حليتو. Ensuite كاين عندي هذا ديال l'argan، donc هذا oui ديال l'argan. Donc هذا par contre استعملته، كيجي قاصح شي شوية زعما في la texture ديالو قاصح، mais الريحه vraiment خطيرة vraiment. زعما ماشي كنقول لكم هادشي باش تمشيو تشريوهم ولا شي حاجه، نتوما غير سيروا لل magasin وشموهم. D'ailleurs هاد la gamme ديالها كلشي كيعرفها، زعما pas mal de filles مشاو شافوها شراوها et cetera. زوينة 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 بزاف، فيه الريحة ديال المونوي. هذا في الصيف يجي top top top. Il est très hydratant، donc قاصح. هذا من les beurres اللي عندهم قاصحين، زعما خاطرين ماشي خفافين بحال هذا. Ensuite شنو مازال عندي؟ مازال عندي هاد le gel douche ديال Chocomania. Donc Chocomania la gamme اللي كلشي تسطى عليها، كلشي حماق عليها، كلشي بغى يحماق باش يشريها. غنقول لكم شتي هذا، المهم هاد la gamme هادي مجهده بزاف، هي الريحة ديالها مجهده فاش كتشميها vraiment ال chocolat pur، زعما le vrai chocolat فاش كتشمو. Donc انا عندي le gel douche، كان عندي le lait corporel et le beurre corporel. Le beurre corporel ما استعملتوش parce que ما نقدرش ندير ديك الريحة زعما كيتبقى ليا في لحمي. Le lait تا هو استعملتو شي شوية وعطاتو ل une copine. وهذا مازال كنستعملو، زعما كنت كنستعملو في ايامات البرد وهادي، mais في الصيف je pense pas واش غادي نستعملو. الريحة ديالو حتى هو مجهده، mais زعما في هكا فاش كتكون في الدوش كتقول ça va، راه ما غتبقاش فيك لاصقه فيك ديك الريحة بزاف بحال الا درتي un beurre ولا شي حاجه، mais vraiment الريحة مجهده بزاف بحال راه كتاكل ال chocolat pur ولا. Ensuite وقيلا اخر حاجة عندي هي هاد le beurre corporel ديال ال karité اللي كلشي كيهضر عليه، كلشي كيقول واعر، كلشي اللي تسطى عليه ولا ما عجبش داكشي. انا ما حملتوش. المهم هذا تشوفوه خاوي parce que عطيته لماما، درتو مرة واحدة ما حملتوش وانا نعطي لها، هي عجبها، ها هي قربت تسالي كاع. انا ما حملتش الريحة ديالو، ويلي ويلي بلاتي ما عجبتني، une odeur très masculine، الريحة مجهده بزاف، ما قدرتش عليه vraiment، ما عجبنيش بزاف. هذا اللي بزاف ديال البنات كنشوفهم كيعجبهم وهادي انا ما عجبنيش بس ما عجبنيش. Voilà، donc درت le tour ديال les produits de Body Shop اللي عندي اللي عطاوني. J'espère تكون عجباتكم هاد la vidéo et surtout ما تنساوش تشموا هادي، غتحمقكم بزاف بزاف بزاف. Et الا عجبتكم la vidéo ما تنساوش تخليو ليا les commentaires ديالكم، ديروا ليا des pouces bleus et je vous dis à très très bientôt dans une prochaine vidéo. Bye bye.